الا كتلفي في هذا البرد وما كتعرفي اشنو تحضري للعشاء وكنتي من عشاق البطاطا، اجي معايا نحضروا هاد الكراتان ديال البطاطا والدجاج والبيشاميل. كيجي لذيذ لذيذ بزاف، واهم حاجة انك كديري كلشي في دقه بلا تعقيدات وساهل ماهل. خلي لي واحد ال like وحركه ال explore ونبداو على بركة الله. في واحد المقيله، ومن الاحسن هكا تكون كبيرة حيت قلت لكم غنديروا كلشي في دقه. كندير شوية ديال الزيت، تقدروا تعوضوها بالزبده، وكندير هنايا la dinde اولا الدجاج اللي بغيتوه اللي كتقطعوه مربعات صغيرة. من بعد كتزيدوا ليه شوية الملحة وشوية الحار، الا عندكم البزار حسن، انا ما عنديش استعملت الشونيه. كتحمري كلشي مزيان مزيان حتى كيطلق داك الماء ويعاود يشربو ويتحمر لك داك الدجاج بهذه الطريقة. صافي، وكتحيدي كتحطيه على جنب هكا في شي طبيسيل وكتخدمي في نفس المقيله. كنرجعوا للمقيله ديالنا وكنخليو ديك الزويته اللي طلق لينا la dinde، وكنزيدو هنايا جوج كيسان ديال الحليب، كاس ديال الماء، معلقه كبيرة ديال الزبدة، معلقه كبيرة ديال الجبن اختيارية عندكم ضيفوه، ما عندكمش استغناو عليه، شوية ديال الملحة وشوية ديال الحار كما قلت لكم عندكم البزار من الاحسن. صافي، هنايا خديت البطاطا اللي قشرتها وغسلتها مزيان وقطعتها لدوائر متوسطه، ما يكونوش رقاق وما يكونوش غلاظ. صافي، وكنضيفها على هذاك الحليب وكنغطي عليها وكنخليها حتى كطيب مزيان مزيان، حتى كطيب يعني ما تعجنش بزاف، يعني طيب شوية وصافي. من بعد ما طابت ها نتوما جربتها، غادي نعري عليها ونخليها تشرب مزيان مزيان ديك la sauce. كتجي هاد البطاطا بنينه منكهه بحال درناها بصلصه البيشاميل. صافي، في هاد اللحظة هذه كتبقى لكم اختيارية، بغيتو تضيفوا عليها داك la dinde وتحطوها مباشرة. بالنسبة لي انا غادي ندخلها للفران تكراتينا. صافي، كما لاحظتوا معايا خديت moule ديال الزاج، دهنتو غير بشوية ديال الزيت، حطيت فيه ديك البطاطا وديك la sauce اللي معاها. خديت داك الدجاج اللي درت اللي حمرت معكم في الاول حتى هو هكا فرتتو من الفوق، وزدت شوية ديال الموتزاريلا وزدت ليها واحد الرشيشه هكا ديال الزعتر، تقدروا تزيدوا المنسمات اللي بغيتو. صافي، كندخلها للفران نار من الاعلى ومن الاسفل، كلشي عندنا طايب، غير يذوب لينا ديك الموتزاريلا ونقدموها. ها نتوما ما شاء الله من بعد ما كنخرجها من الفران كتجي لذيذة، كتجي معلكه، واخا نوصف لكم البنه ديالها حتى نعيا، صراحة كتجي رائعة. جربوها على ضمانتي وردوا عليا الخبر. وتقدروا تدخلوها الفران كما قلت لكم، تقدروا تقدموها هكاك من بعد ما طيب ديك البطاطا، تزيدوا لها داك la dinde وتقدموها هكاك. ما تنسونيش بواحد ال like وحركه ال explore، وبالصحه والراحة. الى فيديو اخر ان شاء الله.